بسم الله والسلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد ومفيد. قبل ما نبداو هذا الفيديو نروحو نجربو ديك القضيه تاع الاشهار نشوفو واش صدق. ضربكم البرد وقهركم الرواح وخاصه الكحه، ما خلاتكم لا تنعسوا بالليل لا تقراو لا تخدموا بالنهار. جربتوا جميع انواع الدويات والسيرويات بجميع الالوان تاعها، يا صفر يا احمر يا خضر يا ازرق، بدون فايده. بغيتوا الحل؟ تابعوا هذا الفيديو وان شاء الله تلقاو الحل. الزنجبيل الطري هو الحل رغم اختلاف طرق الاستعمال، ولكن فعال خاصة الكحة، يعني كما يقولوا دقة بطلة. اليوم غادي نقول لكم طريقة نتاع الزنجبيل مع الحليب والعسل. وكما كتشوفوا الوصفة نتاعنا كنحتاجوا لكاس حليب، معلقة تاع زنجبيل سواء مقطع او لا محكوك، انا هنا خدمت محكوك، ومعلقه نتاع العسل اللي كتبقى اختياريه. الا كانت عندنا العسل نديرو، ما كانش نعوضوه بالسكر ولا ما نديروش كاع. هذا هو الزنجبيل بالنسبه نتاع الطريقه نتاع الحفظ ديالو. وانا كناخذو ديما فاش يبدا البرد، فاش نبغي نخدمو كنستخدمو عاوتاني كنردو للثلاجه، سواء نحطوه هكذاك ولا كنلوي عليه السلوفان، المهم باش ما يدخلوش الهواء. نزيرو مزيان ونخليه في الثلاجه راه كيبقى مده طويله. بالنسبه للطريقه غادي نديرو الزنجبيل مع الحليب في كاسرونه ولا ونفيضوه يبدا كيفيض صافي، ونزيدو عليه معلقه تاع العسل ولا كما قلنا السكر باش نحليوه ونشربوه قبل ما ننعسو. يعني راه فعال للكحه، خاصه الكحه يعني الرواح بصفه عامه، وخاصه الكحه راه يعني كما يقولوا دقه بطله. انا من النهار اللي بديت كنجربو، اللي جربت هاد الوصفه هذه، استغنيت نهائيا على الدويات وعلى السوريات، مبقيتش كنخدمهم. ما شاء الله، نتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه هذه. من بعد كبينا الكاس تاع الحليب مع معلقه تاع الزنجبيل في كاسرون ونخليوها يبدا يفيض ونشربوه. نقدروا نخدموه حتى يومين 3 ايام حتى نحسوا براسنا حنا مزيانين، وغالبا كيعطي يعني المفعول تاعو كيبان من النهار الاول. وهذا هو الشكل نتاع الزنجبيل مع الحليب، تقدروا تشربوه هكذا. وإلا كان عندكم مشكل مع دوك الطريفات نتاع الزنجبيل تقدروا انكم تصفيوه. ونتمنى لكم الشفاء العاجل. نذكركم بعد الفوائد نتاع الزنجبيل لا نعاد عقل عليهم. مهم كاين كيريق المستوى نتاع ضغط الدم، مستوى نتاع السكري، الكوليسترول، كيقي من داك الغثيان سواء عند الحوامل ولا الناس اللي كيديروا عمليات جراحيه. عنده ايضا فوائد على الجهاز الهضمي، وعنده استخدامات يعني تجميليه. المهم عنده بزاف تاع الفوائد. ان شاء الله شي نهار ندير فيديو عليه الفوائد نتاع الزنجبيل والاستخدامات الاخرى نتاعو. نتمنى ان شاء الله ان الفيديو يعجبكم وانكم تجربوا الوصفه وانها تعطي يعني المفعول نتاعها. جربوها وما غتندموش ان شاء الله. وكما العاده عجبكم الفيديو ديروا جيم، اشتركوا في القناه باش يوصلكم الجديد، وخليو تعاليقكم.